باسمك انت والوالد لقيته بالبطاقة اللي يمتحن طالب عليها، نفسه واسمك من اسم أمه الثنائي اللي قريته. ال3 ساعات اراقب كم صبرنا على الوضع يا اهل يطيقه، ومن لمحت اسمك يا غالي تحولن ريشة نعامة على المخدة، واني بيك شقد غفيت وطار فكري وكل نفوذي وصبن بنص الحقيقة، واضرب بجف على خدك وانت تزعل تشمر الماي على وجهي، وانا لحقك وانت تسحب كرسي وتغطي بقفاك خاطر الجدم تعيقه، تالف الزيت على سندي الواقف ويايا ويراقب، قال لي ظل من الوقت كلش قليل الباقي بحدود الدقيقة.